اهلا وسهلا بخوتي الحباب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. دائما نبداو كلامنا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد واله وصحبه اجمعين. كنعتذر على هذه الغيبة هذه نظرا لظروف صحية. نبداو ان شاء الله. دائما كيف ما كتعرفوا حنا دائما مع المفيد لينا وللمتتبعات والمتتبعين ديال هذه القناة هذه. انا خليت عنوة ملي صبات هاد الشيء والاخرى، اللهم لك الحمد والشكر. اي حاجة جات في وقتها ولا بلا وقتها والا راه منفعه لينا من طبيعة الحال ولكم. هنا خليت الربيع عنوة باش تشوفوا الطريقة اللي كنحيدوا بها الربيع. علاش؟ دائما كيف ما كتعرفوا هاد الربيع هذا كينافس الخضرة او كينافس النبتة او كينافس الوريقات. المهم اي اذا خليتو الربيع راه ضروري اي نبته او اي خضرة او اي غرسه او الورد راه كينافس النبتة. كيفاش كينافسها؟ مثلا كيف ما ذكرت في الفيديوهات اللي فاتوا، مثلا النبتة الا كانت غادي تشرب لتر ديال الماء هو كيشرب معاها النصف، يعني هو كيشرب النصف والنبته كتشرب النصف، يعني كتكون الزراعة يا اما غير ناجحة او كتكون العطاء ديالها قليل. بالنسبة الى كان في الخضرة كتجي ضعيفة، اما الى كان في النبتة كطوال ضعيفة، ما كتخليهش في خاطرو كيف ما كنقولوا. هنايا هانتوما كتشوفوا راه حنا بادين كنحيدوا الربيع، ها هو هنا راه déjà انا حيدته، شفتوه ها هو. كنقيو الدنيا باش ان شاء الله عاد ديك الساعة غادي نطلقوا الماء، حيت ما كنبغيش نطلق الماء بزاف. هنا راه كنهز وخايفة، راه عندنا العقارب بزاف الصراحة، راه مول الدار عاد ضربات واحد العقرب، ولكن هادشي راه كيجي عبر الطبيعة، راه ما كاينش شي طبيعة بلا حناش بلا عقارب بلا نمل بلا ناموس بلا برغوث، هادشي راه عادي في العروبية. هنايا كتشوفوا تخيزو راه حيدت منه كاع داك الربيع. هنا هذا خليته، هاد القزبر خليته باش يطلق الزريعه ديالو باش نلقاه، ما نبقاش دائما انا نشري من الزنقة. هانتوما كيفاش شفتوا نقيت القرعة، ولكن القرعة راه كلها قرعتها اختي، كلها كليتها فيها واحد اللذة رائعة. هنا حيدت كاع المعدنوس ان شاء الله، ها هو غنديرو فوق واحد بلاستيكه او كرتونة تا يطلق الزريعه على خاطرو تيبس، وغادي نحيدو ديك الزريعه. هانتوما ما شاء الله خيرات الله، اللهم لك الحمد والشكر. هانتوما كلشي من الجريدة كيف ما وعدتكم، كلشي ان شاء الله باذن الله، كاع البذور من الجرده، لا داعي باش نشريو، لا داعي اختي باش تخرجي برا ديري السبه وتخرجي، ولا انا ما عندي باش نشري بذور. ها انت ها البذور، شوفي هذا تبارك الله ما شاء الله راه يدير لك ما عرفت شحال، تقدري تخبيه ويبقى لك ما عرفت شحال من عام، شي 3 سنين ولا 4 سنين. غير هاد البذور هادو تبارك الله راه فيهم الخير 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 والبركة. هانتوما كيف ما كتشوفوا الربيع ها هو والمعدنوس باقي غادا، ها هو شوف شحال حيدت ديال الربيع، ها هو ياك شفتوه ما شاء الله راه الخير ديال الربيع. هنا خليت المعدنوس ها هما كتشوفوا فيه راه داير الزريعه، دابا وقت الزريعه كلشي كيدير الزريعه الحمد لله. هذا ما غاداش نحيدو، غنخليه يطلق الزريعه في بلاصتو. هنايا المكور حتى هو راه نقيته ومازال غنزيد عليه، دابا كنحيد غير داكشي اللي من الفوق عاد نزيد ندور عليه كامل وقاد ليه goutte à goutte، حيت ما يمكنلكش تحيدي. وهذوك اللي شفتوهم قرع راه جاو الويسات عندي وعطيتهم منهم في سبيل الله، حيت حنا الا كانت شي حاجة ضروري هما كيعطيوني وانا كنعطيهم. اللي ما عطاش من القليل ما غاديش يعطي من الكثير. اي حاجة كانت عندك في البيت او في الدار، الخبز الا عجنتيه صدقي منه، اي حاجة بالنسبة للناس اللي ما عندهمش. اما اللي عندهم راه داك شغلهم راه كيعطيو فلوس، ولا اللي كاين اللي قسم الله. اي حاجة درتي باش الله تبارك وتعالى كيسخر لك. درت مطيشه عطيت من نفس سبيل الله، معدنوس، الكرافس، البصله، اي حاجة اللي جا عندي كياخذ واحد البركة غير قليله، ولكن الحمد لله كنعطيو منها، كيذوقوا الباروك كيف ما كنقولوا، بصحتهم والف الف بصحتهم وراحتهم. هانتوما كتشوفوا يا اختي الفلافل راه كل هذيك الفلفله اللي كنت زبرت، كنجي لهنايا وكنقلي الفلفله حتى كنشبع ونعمر من بها المخمرات وبزاف د الحوايج كندير منها الحمد لله، ونعمرها هي بالروز ونديرها في الفران. المكور كذلك راكم عارفين كنعمرو حتى هوايا، تندير به المحشيه اما في الفران ولا غير في الطنجره او الكوكوط، كيجي حتى هو رائع ان شاء الله. الا كانوا الويسات يجيو رانا مخليه. نديروا واحد الكغاطان به ان شاء الله، ونديروا لهم باذن الله. هنا مطيشه، وانا مازالت العملية متواصله. هانتوما كيف ما كتشوفوا كنحيدوا داك الربيع كامل، ها هو. وقال ليه منك واليك. هذا الربيع هذا ما غاديش نلوحو، هذا الربيع هذا غادا نعطيه للكسيبه ان شاء الله. رانا جمعتو كامل، دابا كنهضر معكم راه جمعتو ولحتو كامل للكسيبه. علاش غادي نضيعوهم واخا راهم شبعانين؟ الحمد لله والشكر لله. كنزيدو هادشي لا ما نلوحوش، كنديرو نعطيوه ليهم بصحتهم وراحتهم. هنايا كيف ما كتشوفوا هذه هي الطريقة ديال كيف ما كنقولوا الطريقة الصاروخية باش الخضر تنمو بسرعة وبمنتوج جيد. هنا راه حدا الفلفله ما شفتوا. ودائما تنقول لكم اللي وصلت معايا لهذا الفيديو، هنايا راه طيرت واحد طارت واحد مطيشه، ولكن ماشي مشكل، مكتب ليها الطير، لان ما غادي نديرو وغادي نخليها تما باش تطلق البذور ديالها تما. ملي غتطلق البذور ديالها غادي نقلها. شفتوا اختكم كي كدير؟ قضية راه ساهله مهله. غير نوضوا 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 يا اختي، نوضوا ديروا حتى نتوما البحيرة. اش خلاتها لوسي اول مرة كنسمع البحيرة، قالت لي واش جيتي النعناع من البحيرة. انا ديما دابا لوسي قالت لي البحيرة، ديما غنبقى نقول لكم، ما نقولش لكم الجرده، نبقى نقول لكم البحيرة. ايوا بصحتكم وراحتكم. كي واللي وصلت معايا حتى لهنا دائما تنقول لكم الله يرحم لكم الوالدين، وديروا abonner و like واحد ال commentaire محفز، وزراعه ناجحة، ومبروك عواشركم. تساليت الفيديو، بغيت نشارك معكم واحد القضية نضحككم واحد شوية. دائما حاشاكم واحد الكلاب عندي، غير تنبدا نمونطي، ما عرفتش واش معاكسين معايا ولا ما نعرف، غير تنبدا نمونطي تيبداو هاو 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 هاو. حتى هما راه جزء من الطبيعة. والسلام عليكم. شي خويا.